هيحصل إيه لو الذكاء الاصطناعي يبقى أذكى من البشر؟ في البداية تابعنا عشان يصلك كل جديد، ويلا نبدأ. في يوم من الأيام هتصحى الصبح وتلاقي في حاجة أذكى منك بمراحل. مش خيال علمي، ده سيناريو العلماء بيتكلموا عنه من أكتر من 20 سنة، وبيسموه السنجولاريتي. اللحظة دي لما الذكاء الاصطناعي يعدي قدرات البشر في كل حاجة هتغير العالم بشكل مش لرجعة. فكر معايا، دلوقتي ال AI بيكتب، بيرسم، بيحلل وبيشخص أمراض أحسن من دكاترة. طيب لو بقى أذكى منا ب1000 مرة هيعمل إيه بالظبط؟ في سيناريو هيحل كل مشاكلنا، السرطان، الفقر، التغير المناخي، كلها ممكن تتحل في سنين معدودة. وفي سيناريو تاني هيقرر إن البشر مش جزء من المعادلة، مش لأنه شرير، لكن لأننا ببساطة مش مهمين في حساباته. العلماء الكبار زي ستيفن هوكينج وإيلون ماسك حذروا من اللحظة دي بالاسم. السؤال مش هل هتحصل، السؤال هي إمتى.